تنكون معكم كينغ يوسف ديال فيديو ديال مقادير like subscribe. الدراري، اليوم جايب لكم كيفية دير skin ك واقف، داير اي حاجة. اول حاجة تحتاج واحد التطبيق سميتو SkinSeed. هو نحط لكم في الوصف سميت ديال التطبيقات اللي نستخدمو جوج تطبيقات في هذا الشرح. المهم، غادي نمشيو ندخلو على SkinSeed. ملي دخلنا تلقى هادوك الباقات اللي عندك، تسبرك هنا، تسبرك هنا، هنا لتحت نشر عليها في المونتاج. تسبرك، تيديوك عند الصور ديالك، تختار ال skin ديالك، هذيك الصورة ديال ال skin ديالك. انا دابا راه تنقلب، مثلا بغيت انا ال skin هذا. المهم، حنا درناه، تطلع لنا، نديرو classic skin وتسبرك على هادي. ياك تتحركوا الحركة اللي بغيت، مثلا ندير هنا بحال هنا. دابا درنا ليه هكا، مثلا تو نديرو screen صور، صافي تنخرج. صافي، دابا تقول لي راه صافي راه كاين داكشي. كاين واحد الطريقة باش دير، تمشي على هادي background، تكتب ممحات الخلفيه. وراه التطبيقات غادي نحطهم في الوصف السميات ديالهم. المهم، وعندك هنايا هذا تختارو. دابا تجي لهذا تحطو على واحد، تبقى تمحي، وغادي نسر هذا، نبقى نمحي كدا كدا كدا. نقدو شوية من هنا ونقدينا، نديرو ليه done، نديرو ليه save، تنديرو ليه finish. ها هو ولادنا. تنديرو ليه finish. ها هو ولادنا. ودابا غادي تمشي للصور، الصور ديالك، وغادي تلقى وما هو، ها هو. وهذا كان الفيديو ديالنا، متنساوش like، subscribe، peace.